Ce soir, je vous emmène faire un petit tour en forêt, mais pas n'importe laquelle, une forêt très spéciale. C'est une forêt de bambou جاية en Chine واسمها Heizugou. يعيطولها la terrible vallée de la mort, وادي الموت الرهيب. يقولوا بلي لقاو في هاد la forêt الاثر تاع الانسان البدائي، وحتى لقاو الهيكل تاع un très grand oiseau اللي طول الجناح تاعو يفوت 1 متر وعنده deux crânes، يعني زوج ريسان. في بداية الخمسينات 30 جندي دخل هاد la forêt، بصح jamais ما خرجوا منها. وفي جوان 1955 encore deux autres soldats دخلوا هاد la forêt et aussi ils ont disparu. اثارت هاد الاحداث بزاف تساؤلات. En 1964 راحوا deux chercheurs باش يفسروا هاد الظاهرة. راحوا la forêt وداو معاهم deux chiens باش يسبقوهم ويحلوا لهم الطريق. Mais bizarrement واحد من هادوك les chiens ما ولا. La seule chose اللي شافوها c'était un brouillard épais، يعني ضباب كثيف، au point ما ولاوش يقدروا يشوفوا بعضهم البعض. Les chercheurs خافوا بزاف، قال لك والله غير ما نقعدوا هنا، عطاوها bye bye. حاجة غريبة اخرى، en 1976 راحوا trois autres chercheurs باش يفسروا هاد الظاهرة تاع الناس اللي يختفيو في la forêt. بصح 3 شهور من بعد، 3 mois plus tard، راحت une équipe de secours ولقاو غير les squelettes ديالهم. حتى انا نحب les bambous، بصح ماشي بزاف.